كان يا ما كان، حتى كان الحبق والريحان في دوار بعيد وسط الجبال. كانت واحد السيدة سميتها جوهرة، كانت زينة وعاقلة، الوجه ديالها بحال القمر والعقل ديالها كله ميزان. الناس ديال المدينة كانوا كيشاوروها في الكبيرة والصغيرة، حيت كلامها كان كله حكمة، حتى ولات مضوية ومنورة في المدينة كلها. ولكن القدر اللي ما كانش عليه الأمان كان مخبي ليها أصعب امتحان. سلام على الحكم لما تزين المدى، تتذكرنا بالأخلاق تنور مثل السدى، من الماضي المستقبل ما يضيع أثر، أغنيتها في القلب والكل يسمع الخبر. سلطان الحكايات علينا بيحكي حكايات من قلب تلمس في العمق، بدون تعب بدون شكوى وصبر، نورها باقي والدنيا لها نطقي. جوهرة كانت عندها اختها صغيرة اللي كانت سميتها مريم. مريم كانت زينة، ولكن زينها ما كانش كامل. قلبها كان مسكون من الحسد، كل ما سمعت الناس كيمدحوا في جوهرة كانت الغيرة كتزيد تشعل فيها أكثر وأكثر. بقات كتكبر والغل حتى هو كيكبر فيها والحسد، حتى غادي يجي واحد النهار اللي فيه غادي تاخد القرار ودير حيلة اللي غادي تطيح فيها اختها جوهرة. مشات عند الشوافة اللي كانت مشهورة بالسحر والشعوذة وحكت ليها على جوهرة. الشوافة سمعات وضحكت ضحكة خبيثة بحال كمارتها. سمعيني يا بنيتي، عندي ليك واحد السحور دقة بطلة، هو التوكال. إلا كلات أختك جوهرة غادي تولي بحال الشبح، حتى واحد ما يشوف فيها، حتى واحد ما يكلمها، كلامها ما يبقاش يتسمع وزينها ما يبقاش يتشاف، وتولي نتيا اللي عالية الفوق، تولي نتي اللي زينة وكل شي رامي عليك العين، وكلامك هو اللي حاكم المدينة كلها. فرحات مريامة وخدات منها التوكال ومشات كتجري للدار وقلبها عامر بالمكر. في نهار ديال الجمعة اللي الناس كيتجمعوا على الطبلة ديال الكسكسو، مريم كانت مجموعة على السحر والشعوذة مع الشيطان اللي مالكها. طيبات ماكلتها وزينة طبلتها وخبات السم وسط اللقمة. ولكن جوهرة اللي كانت ديما كتاخد بكلام جداتها كانت كتقول ليها نهار تحسي بالشك ونهار تشوفي بنادم قدامك ما تابتش، ردي بالك مزيان، غمضي عين وحلي عين وشوفي بعين العقل وخلي عليك عين الوجه. وداكشي اللي دارت جوهرة، شافت اختها كتفافى وكتدخل بالكلام، شكات فيها وطبقات الحيلة عليها، دارت بحال اللي كتاكل ماكلتها ولكن عمرها قربتها لفمها. ومن نهار الثاني بدات جوهرة كتمثل انها ولات مريضة، كطيح في الارض كتمتم بكلام غامض والعينين ديالها كيدوروا بحال اللي ضايعة في الظلمة. مريم فرحات وظنات ان خطتها نجحات، ولكن اللي ما كانتش عارفة ان جوهرة دكها منها هي والسحارة اللي تبعها. في واحد الليلة مريم غادي تمشي كتجري كتدق على الدار ديال السحارة، ولكن اللي ما كانش ناوية على البال ان جوهرة كانت تبعها بحال ضلها. دخلت مريم وسدات عليها ووقفات جوهرة 11 رجم كتصنت عليهم. تصنتات مزيان وسمعت السحارة كتهضر وتقول لمريم سمعيني يا بنتي، مبقى قد ما فات، بقات لها غير ليلة وحدة وغادي تطيح بحال الورقة اليابسة. في ديك اللحظة مريم ضحكات وفرحات، قالت ليها بحلاوتك عندي. في وسط الليل وسط العتمة اللي كانت كتحجب النور ديال القمرة، دخلت جوهرة بحال الرعدة على الشوافة وعلى مريم اختها. العينين ديالها كانوا كيضربوا بالنور الحكمة والقوة. وقفات قدامهم وقالت للشوافة سمعيني يا ديك السحارة، عندي ليك 2 كلمات، يا تخوي الدار قبل ما يطلع النهار وما تبقايش تباني في المدينة، يا نحضر عليك الناس ديال القبيلة كلها والعقاب ديالك غادي يكون بالرجم حتى تولي تراب في التراب. السحارة كانت كترعش، عارفة ان ما عندهاش فين غادي تهرب، عارفة انه الناس اللي خدعتهم بالسحور غادي يكونوا اول الناس اللي غادي يرجموها. بلا ما تناقش وبلا ما تردد خدات عكازها وخرجت كتجري من ديك الدار بلا ما تدور موراها.
أما مريم فبمجرد ما شافت الخوف والحقيقة قدام عينيها حست بضعفها، حست بالثقل ديال الذنب اللي كانت غادي يحطمها. طاحت على رجلين اختها ودموعها كانوا كيجريو على خدودها. اسمحي لي اختي جوهرة، عمرني غادي نعاود، كان الحسد والشيطان مغمض لي العينين، كنت طامعة بالنور ديالك بلا ما نفهم أن النور عمرو ما كيتخطف. جوهرة حطات يديها على راس اختها وقالت ليها بكلام كيخرج من القلب: سمعيني يا اختي، عمر الدم ما كيولي ما، والخاوة حدها الدنيا. نتمنى يكون هذا درس ليك، قبل ما تحسديني وتبغي تلغيني غسلي قلبك من سوادو وخليه نقي حتى يبان عليك ويبان على وجهك، وكل شي ديك الساعة غادي يولي يبغيك. في هذه اللحظة كان واحد البرقاق من القبيلة سامع وشاهد على كل شي، بقى مخبي حتى شاف بعينيه كيفاش ليلى واجهت الظلم بالحكمة، وكيفاش حتى من الغدر كانت قادرة تعطيه فرصة للمسامحة. قبل ما يطلع نهار جديد غادي ينتشر الخبر في المدينة كلها حتى وصل للقصر ديال السلطان، وبالضبط عند الأمير مولاي سليمان ولد الحاكم ديال البلاد. مولاي سليمان اللي كان معروف بالحكمة والعدل سمع القصة ديال جوهرة بن بهار كيسول راسو ويقول: شكون هاد البنت اللي واجهت الغدر بالفطنة والظلم بالحكمة، اللي قلبها نضف من الماء وعقلها ثقل من الذهب؟ أنا عرف أنه خاصو يشوفها بعينيه ويسمع منها الكلام اللي خلى كاع المدينة تحكي عليها وعلى قلبها البيض. وهنا بدات القصة جديدة، قصة جوهرة مع الأمير مولاي سليمان، والقدر اللي كان مخبي ليها مفاجأة أكبر من الامتحان اللي كان داز عليها. الأمير قرر يخرج من القصر بلا حراس بلا خدم ويمشي يقلب عليها راسو. ركب على عودو واش طريقو حتى وصل للقبيلة فين كاينة جوهرة. سول على الدوار ولكن ما بغاش يسول عليها مباشرة، بغا يلقاها بوحدها بلا ما يعرفوا شكون هو. فواحد العشية هو كيتمشى جنب الواد غادي يسمع واحد الصوت كيسحر العقل، الصوت اللي كيغني كيحرك القلب قبل الودن. وقف وتخبى مور الشجرة وبدا كيتصنت مزيان. الصوت كان دافي وكان خارج من القلب بلا ما يتصنع. مشى شوية بشوية حتى بان ليه واحد المشهد اللي غادي يبقى منقوش في الذاكرة ديالو للأبد. جوهرة واقفة حفيانة على الحافة ديال الواد، لابسة قفطان كيحمق وزينها ما بحالو حد، شعرها طويل كيسرح مع الريح، والعينين ديالها كيلمعوا تحت الضو ديال الشمس اللي كانت غادية تغرب. كانت زاهية وغزالة بحال لوحة مرسومة بيد فنان ما كيعرفش يغلط. وانا اللي حزمت بحزم راسي وحزمت بيه تقطع بيا، وانا اللي طلعت راس اللي ما يسوى شي، انا نطلع بيه وهو يهبط بيا. وعذرني هي اللي مغروب راه الفراق والمحبة زغبية. بقى مولاي سليمان مشدود ليها، حس براسو تايه في العالم ديالها، نسى القصر، نسى لقب الامير، نسى كل شي معاها، وبقى غير كيشوف وكيسمع. ولكن بلا ما يشعر خرج وقف قدامها وبصوت هادئ بدا كيغني معاها: سباب لي عتي وهجرتي وقرايحي وتهياجي، دات البها الوهاجي، سلطان تريم غزالي وسالفين خدوج. تفاجأت جوهرة وسكتت في ديك اللحظة وشافت فيه بعينيها الفضوليين، شاب غزال كيحمق، لباسو بسيط ولكن فيه واحد الهيبة عمرني شت بحالها. أما مولاتي الابتسامة ديالو يا قلبي كتسحر القلب قبل العين، وعينو فيها شي حاجة غريبة، شي حاجة كتقول بلا هاد السيد ماشي عادي. قالت ليه بضحكة خفيفة ولكن فيها شوية ديال الحشمة: عافاك غير قول لي واش كاين اللي كيتصنت على الناس بهذه الطريقة؟ جاوبها هو وعينيه مازالين مشدودين فيها: إلا كان الصوت بحال صوتك مستحيل ما يتصنتش ليك الواحد. ضحكات جوهرة وبلا ما تحشم غادي تقول ليه: واش كتعرف تغني ولا غير جربتي حدك معايا؟ جاوبها وقال: اللي عرفتو أنا هو أن الصوت ديالك كيعلم القلب كيفاش يغني،
بلا ما يعرف اللحن ديالو. سكتات وحمار وخدودها وحنات راسها للأرض، ولكن كانت طايرة بالفرحة بكلامو عليها، حيت شي حاجة فيه كانت كتعطيها إحساس بالأمان وباللي ماشي مجرد غريب أو عابر سبيل دايز من هنا، غادي يدوز اليوم وغادي يمشي غدا. بدات حكايتهم مع بعضياتهم، كل نهار كيتلاقاو جنب الواد، كيحكيو كيغنيو وكيكتشفوا رواح بعضياتهم. ولكن جوهرة ما كانتش عارفة بلي الراجل اللي قدامها اللي قلبها بدا كيتعلق به ماشي مجرد واحد مسافر ودايز القبيلة يرتاح فيها نهار ويومين ويكمل في طريقه، ولكن كان الأمير البلاد مولاي سليمان، والامتحان الكبير باقي قدامها. أيام كدوز وهو ما سخاش يمشي في حاله، وجوهرة كل نهار كتحس بقلبها كيقرب من جهته. نهار على نهار جوهرة ومولاي سليمان كانوا كيتلاقاو جنب الواد، كيغنيو ويضحكوا وكيتكلموا على الأحلام ديالهم، وهو كيسولها واش عمرك حلمتي تكوني أميرة؟ كانت كتضحك وتقول ليه أميرة كاع، أميرة الحقيقية هي اللي كتقلب على القلب الحر، ماشي على اللي عندها تاج فوق الراس. كان كل جواب منها كيزيد إعجابه بها يتزاد، ولكن الوقت جا باش يعرف واش حبها ليه صادق ولا غير حكاية ودايزة. فواحد النهار مولاي سليمان غادي يقرر باش يختبر جوهرة، جا عندها لابس حوايج متواضعين أكثر من العادة ودار راسو بحال واحد خدام بسيط. قال ليها غادي نجيك الحقيقة، وبصوت مبتل شوية فيه النبرة ديال الحزن زايدة نغزة. جوهرة خاصني نقول لك واحد الحقيقة، أنا ماشي غير عابر سبيل، أنا غير خدام عند مولاي الأمير، كنعيش حياتي على قد الحال وما عندي والو اللي نقدر نقدمه ليك. وانتي غزالة، فيك الحكمة، فيك الزين، فيك كل شيء، كيفاش تقدري تقبلي بيا؟ قلبي عامر غير بيك وخايف تكوني كتحلمي بشي حد عنده جاه والمال، أنا ما عندي حتى شي حاجة. سكتات جوهرة شوية وشافت فيه، وقلبها في ديك اللحظة بدا كيضرب بالزربة، وهي تقول ليه بلا ما تردد. قربت ليه شوية وخدات يديه بين يديها وقالت ليه بصوت دافي وحنين: سليمان، الحب ما عنده حتى شي قيمة بالفلوس ولا حتى بالمناصب العليا. اللي عرفت عليك كافيني وما كنتيش محتاج تسولني هاد السؤال، حيت الجواب باين وواضح من زمان. حيدت الشك اللي كان عنده وعطاتو اليقين باللي جوهرة فعلا كتبغيه، انه حبها ليه كان صافي، ماشي على ود المال والجاه، ولكن على ود القلب اللي عرفاتو به. ولكن المفاجأة الكبيرة كانت غادي تجي من بعد. داز يومين، صحاب الدوار كلهم غادي يتجمعوا، غادي يستعدوا باش يستقبلوا الموكب ديال الأمير مولاي سليمان، حيت جاي يزورهم. جوهرة كانت مع الناس حتى شافت الحراس واقفين وسطهم واحد الفارس لابس لباس الملوك نازل من فوق العودة ديالو. كانت غادية تهز عينيها وتشوف الأمير قدامها، ولكن الصوت ديالو سبق النظرة ديالها، نفس الصوت اللي كانت كتعرف، نفس الابتسامة اللي كانت كتشوفها عينيها وتعلقات بها. ولكن دابا واقف قدامها بلباس الأمير مولاي سليمان. كيفاش هادشي؟ واش هادشي حقيقة ولا حلم؟ سيد البلاد والوارث ديال العرش هو اللي واقف قدامي، هو اللي كنت كنهضر معاه هاد الايام وليالي. صدمات جوهرة والقلب ديالها بدا كيدق بالسربة، ما عرفت واش تفرح ولا تحشم ولا تغضب حيت خبى عليها الحقيقة. ولكن قبل ما تقول ليه اي كلمة مشى عندها، خدا يديها قدام الناس وقال لها بالصوت اللي يسمعوه الناس القبيلة، قدام الله وقدام هاد الناس كاملين، بغيت نقول لك يا جوهرة، يا جوهرة قلبي، باللي قلبي اختارك قبل ما تعرفي شكون أنا دابا ماشي غير أمير، أنا غير راجل باغي يكون معاك، اللي يكمل حياته معاك، اللي كتبغيه الروح ديالك واللي كتبغيك الروح ديالو. واش تقبلي تكوني مراتي وتكوني أميرة قلبي قبل ما تكوني أميرة ديال القصري والبلاد كاملة؟ دموع الفرحة طاحت من عينيها والقلب ديالها كان عامر بالإحساس اللي عمره ما كيتوصف، وبلا تردد غادي تجاوبه. وقالت ليه: إذا كان الحب هو التاج فأنا قبلت نكون ملكتك مولاي سليمان. كبرات الفرحة في الدوار والناس صغرتوا عليهم، والأعراس دامت 7 أيام. مولاي سليمان دل العرس ديال الأحلام، كل شي فرح، كل شي نشط، حتى من اختها مريم فرحت ليها، وجاها واحد الأمير حتى هي يديها، وقصتنا سالات حتى قصتنا الماشية. مع سلطانة الحكايات يا سلام، تكون الأيام لعبك والأحلام تمام،
نرسم العالم فن بالحب والسلام، نعيش الحياة وما بينا زعل أو ندم. النجوم تراودني تعلم من الكلام، تخبرني أفعل خيرا وأهزم الظلام. في طريقي أصنع من الخيال واقع، مع سلطانة الحكايات الحب لنا شراح. مع سلطانة الحكايات يا سلام، تكون الأيام لعبة والأحلام تمام. نرسم العالم فن بالحب والسلام، نعيش الحياة وما بينا زعل أو ندم.